السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوات؟ لاباس عليكم؟ بسم الله على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد سفوف ولا سلو ولا الزميته، كل واحد وكيفاش كيسميه، بمناسبة شهر رمضان الكريم. الله يدخلوا علينا بالصحيحه والسلامة وطول العمر الجامعة البنات. يلا البنات نبداو على بركة الله وندوزو للمقادير ونصليو على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عندي هنايا البنات غادي نبدا لكم بالجنجلان. عندي الجنجلان، كيلو ديال الجنجلان. كيفاش كتعرفوا كنحمروه مزيان وطحنتو. عندي هنا كيلو ديال الكاوكاو الرقيق البنات البلدي اللي حمرتو وطحنتو وخليتو على هذا الشكل هذا، غير دوزتو في ال hachoir. وعندي كيلو ديال كاوكاو اللي مسلوخ، حمرتوه البنات وطحنتو مزيان حتى ولا لعب بحال هكا معلك. وعندي هنا نص كيلو د اللوز، هذا غير محمر ومقلي البنات. وعندي هنا نص كيلو محمر بالقشور ديالو ومهاشي حتى هو بحال هذا الشكل. عندي هنا رابعه ديال يلان، حمرتها وطحنتها وغربلتها مزيان، خليتها مضعوقه غير الغبرة. وعندي واحد شوية ديال السكر glacé على حسب الحلاوة، اللي بغى يحلي اللي بغى يخلي شوية مسوس على حسب. دابا الله يشافي كل واحد. عندي هنا حبه حلاوة والنافع البلدية البنات اللي نقيتو وصهدتو غير واحد شوية، ما تخليوش يتحمر بزاف ما يبقاش فيه داك النكهة. طحنتو مزيان وغربلتو القرفه. وعندي البنات المسكه الحرة هي اللي مطحونه. وعندي واحد الحبة ديال الكوزه، غير حبه ما كنبغيش نكثر. الزيت اللي سخنتها وكندير فيها طريف ديال البصله باش ما تبقاليش داك الزفوريه ديال الزيت. هادو هما المكونات البنات اللي عندي. وعندي الطحين، عندي الطحين ديال الشعير، الطحين ديال الشعير البنات ها هو اللي حمرته، كيلو ديال الطحين الشعير. يلا البنات ندوزو باش نخلطو هاد السفوف ديالنا. بقاو معايا واللايك البنات واشتراك وتفعيل الجرس والفيديو حتى الاخير، الله يجازيكم. راكم كتفرحوني بال commentaire اللي كتحطوا لي، وشكرا لكم بزاف على المشاهدة الجدود والقدام، شكرا لكم. هيا بسم الله. الجنجلان ديالي كاوكاو، ندير اللوز وندير كاوكاو اللي طحنت، حبه حلاوة البنات ما كنبغيش نكثر منها باش ما كتجيكمش مرة. درت جوج معالق حبه حلاوة، جوج معالق النافع البلدي، قرفه، جوج معالق عامرين سكر glacé. سكر glacé دائما كيبقى على حسب الحلاوة، واللي كيدير العسل بلا ما يدير لا داعي لسكر glacé. يلان هاد المسيكه حره، ايوا صافي يا البنات. هادو هما شوية د الملحة يا البنات، ما تنساوهاش دائما ملحة، انا دائما كنصحكم بها دائما فاش ما درتو المليحه. المليحه كتحيد الشيطان وكتعطينا المذاق زوين. دائما كنخلط هاد النواشف ديالي مزيان. باش نحك هاد الكاوكاو مزيان ونخلط النواشف. هذا سلوه البنات ولا زميته ديال الشعير، كتجي رائعة البنات، كتجي غزاله، كتجي صحية. دابا غادي نبقى نخوي الزيت ديالي. تاع البصله. يلا ها البنات ما تخرجوش، بقاو معايا نخلط هاد الخليط ديالي مزيان، وها نتوما معايا ما تخرجوش. البنات ها هي السفوف ديالي، راني دلكتو مزيان وعلكتو. دابا غادي نزيد عليها البنات هاد اللوز. البنات ها هو السفوف ديالي معلك وجا غزال البنات، جربوه غادي يعجبكم هاد السفوف، واخا جا معطل يعني دغيا دغيا غادي توجدوه. يلا ها البنات دابا بقى لي هاد اللوز، بقى لي غادي نزين به. البنات ها هو الشكل النهائي ديال السفوف ديالي. نتمنى هاد السفوف ديالي يعجبكم ويعجبكم هاد المقادير، وهاد السفوف جربوه راه صحي البنات. يلا هنا غادي نخليكم، بالسلامة عليكم، نتلاقى معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساونيش من اشتراك وتفعيل الجرس ان شاء الله باذن الله.